بهذا العرض الموجز للطالب. وطبعا أنا راجعت الرسالة، وطبعا نحن مشينا في هذه المسيرة العلمية أكثر من سنة، بل سنتين. نعم. لأن الطالب قبل موضوعه مباشرة بعد ما انتهى من المواد الدراسية. فالطالب قد بذل جهدا رغم أنه كان مشغول في بعض الأمور الأسرية، لكنه كان طالب جاد. وسوف ترون إن شاء الله في هذه الرسالة يعني شخصية الباحث تنعكس خلال الرسالة بالجهود التي بذلها. يعني هو لم يتقيد بالنقل المحض، بل حاول أن يأتي بشيء يعني مما نتج أو تمخض عنده من الدراسة العلمية في هذا. فأرجو من فضيلة الأستاذ الدكتور علي أصغر ششتي حفظه الله أن يناقش الطالب. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، وبين أيدينا البحث وموضوعه المرويات الواردة في آدابه في وضوءه إلى صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهكذا في القراءة بالفاتحة من خلال كتاب سبل الهدى والرشاد، وهذا الكتاب للإمام الشامي رحمه الله. والباحث عبد الناصر الحسين رتب هذا البحث تحت إشراف الأستاذ الدكتور عبد الصمد الشيخ. وأنا قرأت هذا البحث ومناقش الخارجين، ووجدت أن الباحث عبد الناصر الحسين وجمع المعلومات القيمة، وهو أخذ واستفاد من المصادر والمراجع الأصيلة والأساسية، وبذل مجهوداته في ترتيب هذا البحث. ولكن من آداب المناقشة ونحن نبرز بعض الجهات وهكذا الملاحظات أمام الباحث، وهذه يعني هذا إبراز السمات والجهات والحقيقة لتحسين الرسالة وتحسين عمله. فأولا آتي إلى غلاف الرسالة وإلى موضوع الرسالة. سؤالي يعني أنت كتبت يعني المرويات الواردة من غير الكتب الستة، فماذا تقصد من غير الكتب الستة؟ فأقصد بكلمة من غير الكتب الستة جميع ما ذكره المصنف وذكر الأحاديث من غير الكتب الستة، مثلا كالطبراني، وكذلك الدارمي، وكذلك مسند الإمام أحمد، وكذلك الموطأ للإمام مالك، وغيرها من الكتب الحديثية. فجميع شيخنا جميع كتب الحديث سوى الكتب الأحاديث الستة للإمام البخاري للشيخين، وسنن للإمام أبي داود رحمه الله، وكذلك سنن للإمام الترمذي، وسنن لابن ماجه رحمه الله، وسنن النسائي. هذه الكتب الستة، فنترك روايات هذه الكتب ونذكر فيها أحاديث غير هذه الكتب الستة، كما ذكرت لكم شيخنا كرواية الطبراني، وكذلك رواية الدارمي، وكذلك روايات مسند أحمد رحمهم الله جميعا. فهذه الكتب مثلا أخذت من معجم الإمام الطبراني، وهكذا مثلا أخذت من
السنن الإمام الدارمي. فهذه الكتب الآن هي محققة أو غير محققة؟ محقق. محققة. نعم. والمرويات التي يعني وردت في هذه الكتب فكلها محققة. نعم. وأنت جمعت من هناك أم كيف؟ لا، لم أجمع من تحقيقات المشايخ الذين حققوا هذه الكتب، مثلا كتاب الطبراني رحمه الله ومعاجم الطبراني كلها، وكذلك سنن الدارمي. إني فقليلا ما رجعت إلى تحقيقات المشايخ، وإنما ركزت في دراستي هذا إلى تراجم الرواة بنفسي. مثلا نقلت التراجم من الكتب الأصلية والمصادر، تراجم الرواة، وكذلك حققت الحكم على الحديث وحكم الرواة. فقليلا ما استفدت من تحقيقات المشايخ على هذه الكتب. لماذا يعني ما اعتمدت على هؤلاء المحققين؟ نعم شيخنا، رجعت إلى تحقيق على تحقيقات المشايخ، لكن ما استفاد هو قليل من تحقيقات هذه المشايخ، وإنما هو كما هو منهج البحث هنا ودراسة الرواة. فأنا فقط حاولت أن أخذ التراجم من مصادر الأصلية وأبذل جهدي في الحكم على الرواة، وكذلك أصل من خلال هذا الحكم على الرواة إلى حكم على الحديث. هذا هو. جيد. حتى أثناء التعرض للحكم على الحديث نعم. استفدت من تحقيقات هؤلاء المشايخ. نعم، تحقيقات يعني المشايخ. حتى تنظر النتيجة التي وصلت إليها نعم. هي صحيحة إلى نعم كم مدى؟ نعم، يعني هذا هو. النتائج التي وصل إليها. نعم، بالنسبة للنتائج فإني رجعت إلى حكم الأئمة المحدثين كثيرا شيخنا. هذا فاستفدت في الحكم على الحديث. مثلا مشايخنا الشيخ الشيخ الألباني رحمه الله والشيخ بشار وجميع هذه العلماء والمشايخ، فاستفدت في الحكم على الحديث. نعم شيخ. أحسنت. أنت استفدت مباشرة من كتب الرجال. أي نعم. فما هي الكتب التي يعني ركزت عليها؟ أي نعم شيخنا. استفدت منها مباشرة. طيب شيخنا، ركزت في حكم على الرواة وتراجم الرواة كثيرا مع على كتب المتقدمين، مثلا كتب الجرح والتعديل للإمام ابن أبي حاتم، وكذلك التاريخ لابن معين، وكذلك لكتاب لعبد الله ابن الإمام أحمد رحمه الله، وكذلك الكتب المتقدمين، وكذلك الكامل لابن عدي، وكذلك الثقات والمجروحين للشيخ الإمام ابن حبان رحمه الله، وكذلك كتب المتأخرين للإمام ابن حجر، وكتب الإمام الذهبي رحمه الله، وكذلك الخطيب البغدادي رحمه الله، وكذلك كتب المتأخرين أيضا ممن صنفوا في هذا الشأن من التراجم. عندنا كتب، وهذه الكتب يعني لها علاقة بعلم الرجال، نعم. وبعضها لها علاقة بالجرح والتعديل. نعم. يعني طيب، فهل يوجد أي فرق بين الرجال والجرح والتعديل؟ فكتب الرجال قد يكون ما ينقل فقط أحوال الرجال ولا يحكم عليهم جرحا ولا تعديلا، وكتب الجرح والتعديل هي خاصة لبيان الجرح وبيان حال الراوي شيخنا. مثلا هذا كتابه إمام ابن حجر التهذيب والتهذيب. أي نعم. هذا في علم الرجال أو في الجرح والتعديل؟ هذا كتاب في علم الرجال شيخ. علم الرجال. أي نعم. وإمام ابن حجر هو يحكم على الراوي أم لا؟ نعم، يذكر الجرح وينقل أقوال السابقين. نعم. ويحكم على الراوي أم لا؟ لا يحكم فيه، فقد يذكر الأقوال، وإنما يحكم في التقريب شيخنا على الرواة. نعم. وفي التهذيب إنما لم يحكم، فقد ينقل الرواة، وقد يضيف إليهم شيئا من اجتهاده هو، ولكن يحكم في التقريب شيخنا غير من الكتب. وهذا الإمام ابن حاتم كيف منهجه؟ يعني هو ينقل الأقوال. نعم، ابن أبي حاتم. وبعضا يحكم على الراوي أم لا يحكم؟
والإمام ابن أبي حاتم رحمه الله فقط يركز على بيان اسم الراوي وكذلك نقل أقوال السابقين منه. مثلا قول الإمام أبي زرعة وقول والده الإمام أبو حاتم رحمه الله، وكذلك نقل أقوال السابقين لابن معين وكذلك الإمام أحمد رحمه الله. فكثيرا ما يركز في كتابه ذكر أقوال هؤلاء الأئمة المتقدمين، فلا نجد فيه شيئا هو بنفسه يحكم على الراوي، بل فقط يذكر أقوال السابقين. هو علم الرجال أو رجال التعديل؟ هو علم كتاب الرجال أصلا، ولكن هو أيضا يذكر أقوال الجرح والتعديل. ما هو جرح والتعديل؟ أي نعم. تقول يعني علم الرجال؟ نعم شيخنا. والجرح والتعديل اسمه الجرح والتعديل. نعم شيخنا. إذا ماذا يعني حصل لقاعدة كده؟ القاعدة دي فيه مثلا العموم والخصوص، لأن مثلا كتاب التهذيب هو كتاب مثلا الرجال، وكذلك كتاب لابن عدي رحمه الله، ويذكر أقوال السابقين وكذلك يحكم عليه جرحا وتعديلا، في الأخير يذكر رأيه في الراوي. فهو كتاب أيضا الجرح والتعديل وكتاب أيضا علم الرجال. نعم. فقد يجمع هنا، وكذلك التقريب كتاب أسماء الرجال والجرح والتعديل أيضا، فيجتمع هنا الجرح والتعديل وتراجم الرجال أيضا. فهنا والجرح والتعديل للكتاب لابن أبي حاتم، فهو الجرح والتعديل أيضا وكذلك التراجم أيضا. يعني هذه المبادئ لابد يعني أنت الآن تأخذ هذا يعني فيلم في الحديث يعني هذا علم الرجال، وفي الحقيقة علم التاريخ. هو يعني علماؤنا الذين هم قد ألفوا في الرجال، فهذا علم الرجال في الحقيقة علم تاريخ الرواة، تاريخ رواة الحديث. أي نعم. نعم. وهم يعني يأخذون عن الراوي، عن أولا هم يأتون يعني عن اسمه وعن نسبه وعن أسرته، وبعدا عن شيوخه، وبعدا عن تلاميذه، وبعدا عن رحلاته العلمية، وبعدا هم يعني يأتون بالمعلومات عن خدماته وهذا. فهذا في الحقيقة علم التاريخ. علم الرجال. ولذا كتابه ابن معين هو تاريخ، وهو سمى كتابه بالتاريخ تاريخ ابن معين. وهكذا الإمام البخاري التاريخ الكبير. فهذا. وأما الجرح والتعديل فهناك أئمة الجرح والتعديل هم يأتون بالأقوال عن الراوي يعني كيف المتقدمين هم أبرزوا آراءهم عن هذا الراوي، وهم يركزون على هذا الجانب. هذا هو الفرق بين الرجال وبين الجرح والتعديل. طيب. نعم. هذه صفحة رقم 6. اقرأ أسباب اختيار الموضوع. من أهم أسباب اختيار هذا الموضوع كون هذا الكتاب من أوسع كتب السيرة، إن لم يكن أوسعها، التي جمعت الأعم الأغلب مما صنف في السيرة النبوية، وساعد على ذلك كون المصنف صاحب الكتاب من متأخري كتاب السيرة. يضاف إلى ذلك ما شرطه في مقدمة كتابه هذا من جمع مادة الكتاب من أكثر من 300 كتاب من كتب السيرة النبوية. ثم باء اشتمال الكتاب محل الدراسة على عدد. هنا كتبت أن المؤلف هو استفاد في ترتيب هذا الكتاب أكثر من 300 كتاب. وهل تعرف ما هي يعني المصادر الهامة لهذا الكتاب؟ نعم شيخنا. فالإمام
محمد بن يوسف الصالحي رحمه الله استفاد كثيرا في سيرته من كتب الحديث شيخنا. مثلا أولا ما يذكر في السيرة من الروايات رواية الصحيحين، ثم الكتب الستة، وكذلك ما بعد من كتب غير الكتب الستة. فمثل ذلك يجتمع روايات ويستفيد كثير من كتب السيرة وكتب الحديث أصلا. سؤالي يعني عن كتب السيرة. نعم شيخنا. هناك كتبت يعني أكثر من 300 كتاب من كتب السيرة النبوية. فما هي المصادر يعني في مجال السيرة النبوية التي استفاد منها الأستاذ الشامي؟ شيخنا الكريم، في بحثي عنه فما اطلعت عليه مما استفاد هو من كتبه، هو كثيرا ما، أو لو قلت جميع ما استفاد به هو كتب الحديث. مثلا كتب الحديث ما نقله من المغازي وكذلك الروايات، لأنه يجمع جميع سير النبي صلى الله عليه وسلم. مثلا جمع في سيرته هناك أبواب الطهارة وأبواب الوضوء فيما هو عندي، فاستفاد في هذه الكتب كثيرا أو جميعا من كتب الحديثية. فيقدم مثلا أولا الصحيحين، ثم يذكر السنن، وثم بعده المسانيد، وكذلك بعده الكتب الأخيرة. فجميع ما استفاد فيما بين البحث هو كتب الحديث. وما رأيت فيها كتابا أذكر أنه كتب السيرة يذكر المغازي فقط أو أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشيخ صالح الشامي هو صرح بأنه استفاد الحديث من 3 كتب من السيرة. أي نعم، في مقدمة من السيرة ومن الروايات لا، الحديث. لعله يكون من كتب الحديث. نعم. لم يكن للسيرة كتب السيرة. نعم. راجع. نعم. تقييدك بالسيرة فيه نظر. في نظر. نعم. نعم. فهذا عليك أن تكتب في النتيجة. يعني هذا نتيجة. نعم. لأن المؤلف كتب عن السيرة واستفاد من كتب الحديث. نعم. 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 لابد أن تكتب يعني هذا. وبعد أن كتبت اشتمال والكتاب والكلام من هنا. من أي شيء؟ هذه أسباب اختيار الموضوع. نعم. السبب الثاني بعد. أي نعم. اشتمال الكتاب محل دراسة لعدد كبير جدا من الروايات الحديثية، والتي لم يتهيأ لها حتى الآن دراسة حديثية جادة تجلي لنا المقبول من المردود من تلك الروايات، مما يجعل الكتاب في أمس الحاجة لتلك الدراسة. أقرأ لا خص. نعم. الوقوف على نصوص عدد ليس باليسير من المصنفات التي كتبت في السيرة التي لم يصل أحد إليها، فقد وقف الصالحي على عدد من كتب السيرة ونقل منها واعتمد عليها وأحال إليها، وتلك الكتب لم تصل إليها أقلام المحققين حتى الآن، ولم يعرف لها مكان، مما يجعل من دراسة الكتاب حفظا لعدد من المحفوظات باتت في حكم المفقود. فهذه الكتب يعني كتبت لم تصل إليها أقلام المحققين حتى الآن ولا يعرف لها مكان، فكيف هذا شيخنا لم أراجع مثل هذا الكتاب التي لم تصل إلينا في السيرة. كيف تقول؟ لا، ألم تدقق يعني. أصلا هو أصلا كتب في وضوء إلى صفة صلاة الرسول في القراءة بالفاتحة، من هذه موضوعات متعلقة بالعبادات. جيد. لكن هو استفاد من مرويات ابن عائس. ابن حجر رحمه الله كثيرا ما يحيل إلى ابن عائس كما نقل، وكتاب ابن عائس لا يوجد الآن. يقال يعني أن هذا الكتاب كان متوفر إلى القرن 11. السيوطي استفاد والسخاوي استفاد وتلامذة السيوطي جيد الذين جاءوا بعده مثل صالح الشامي هم استفادوا. لكن حتى الآن مرويات كتاب ابن عائس في التاريخ لا يوجد. فهذا صحيح، لكن هو عمل على الفاتحة وأمثال هذه الأشياء في العبادات. هو لم يتعرض لأن هذه موضوعات أصلا نوقشت في الكتب الحديثية، العبادات والصلاة مثل هذه الأشياء، لكن في الحقيقة أنه استفاد من هذه الكتب. نعم.
الصفحة التالية 7. هنا كتبت الدراسات السابقة. نعم شيخ. اقرأ. نعم. من اطلعت على العديد من الدراسات السابقة. هنا شيخنا الكتاب الذي عندكم فيه قد ذكرت أشياء بعد ما أرشدني إليه أستاذ الشيخ المشرف، فأقرأ كون هذا عفوا. نعم. المسائل الأقضية في كتاب سبل الهدى والرشاد في سيرة خير العباد لمحمد بن يوسف الحاشمي عرض ونقد شيخنا. المؤلف ماجد بن عبد الرحمن طويل، وهو بحث قدم لنيل درجة الدكتوراه في العقيدة في جامعة الإمام محمد بن سعود بالرياض، وطبعته مكتبة الرشيد بالرياض ضمن سلسلة البحوث. أزفته بعدين؟ هذا هو؟ لا، أنا ازددت إليه بعض الدراسات. هي غير مذكورة في الرسالة. نعم، غير مذكورة في هذا، فأنا ازددت إليه 4 دراسات الأخرى. هنا موسوعة الصنعة المغازية. أي نعم، نعم شيخنا، صنعة المغازية. وتقول هو رسالة علمية، ولكن أي نعم. لم تكتب هل هو في الماجستير أو الدكتوراه؟ لا، لم تكن رسالة للماجستير أو لنيل دار الدكتوراه، فقط رسالة علمية. كتابة. كيف نعم. تقول رسالة علمية؟ رسالة علمية. نعم، رسالة علمية خاصة بالشؤون الأكاديمية. نعم. هذا هو الذي يقال رسالة علمية، كتاب علمي. لا تقول هو كتاب. أي شيء. كتاب كله يكون معظمه علمي، ولكن هنا هذا الاصطلاح رسالة علمية بمعنى الماجستير أو الدكتوراه. نعم. أي طيب. فهذه يعني الرسالات، هل استفدت من هذه الرسالات؟ أصلا ما استفدت من هذه الرسالات شيخنا. و مثلا في قليل من المواطن قد رجعت إلى تحقيق الأستاذ عبد، لكن أصلا شيخنا ما استفدت من هذه كثيرا منها لا توجد شيخنا. مثلا هناك دراسة الذي كانت يهمني الأحاديث الآثار والواردة في كتاب سبل الهدى والرشاد. سابع. أي نعم، السابع والسادس كذلك شيخنا. هذا كان متعلق بموضوع الباحث. نعم، لكنه مثلا توجد على ويب سايت الجامعة، لكنها مثلا غير متوفرة نعم للتحميل، وهو نفس مثلا مثل هذا المشروع. نعم. كذلك. عليك أن تكتب هنا. لا، ما كتبت هذه المعلومات هنا، ما كتبت. هذا التوفير إليك. نعم. نعم شيخ. غير متوفر. وهذه الأحاديث يعني كما ذكرت الرسائل هنا، الأحاديث والآثار الواردة. لا، جامعة أم درمان قامت بالمشروع. بالمشروع؟ نعم. فإذا المشروع هنا لا، بدأنا ثم عرفنا بأن الجامعة أم درمان أيضا قامت، لأن هذه الخطة جاء بها الأستاذ ورداني حفظه الله من مصر الذي جاء من الأزهر. مدروسة. نعم. لكن ليست تلك السنة. بعد تلك السنة عرفنا بأن هذا أمر يدرس في جامعة أم درمان، لأن هذه الرسائل كانت في جامعة أم درمان. ولكن هي غير متوفرة للتحميل. أنا أيضا حاولت أن أطلع على هذه الرسائل لأنها لم تطبع رسميا في مكتبات العلم، مطابع غير متوفرة. نعم، غير متوفرة. وشيخنا لعلهم لم مثلا الجامعة لم تقوم بجميع دراسة جميع الكتاب شيخنا. نعم. أي متخصص مثلا في أبواب متخصصة. لكن هو يظهر أنه مشروع. نعم، يظهر أنه مشروع. نعم. منها شيخنا الرسائل للدكتورة، بعضهم مثلا قدموا بحوثهم للدكتورة شيخنا، وبعضهم للماجستير. صحيح. الصفحة 9. اقرأ من أول سطر. مشكلة البحث شيخنا؟ لا، هذا يعني كتبت حقق الكتاب مرتين. أي نعم. هنا اقرأ.
التحقيقات على الكتاب حقق الكتاب مرتين، أولهما قام بها الدكتور مصطفى عبد الواحد وآخرون، وذلك في تبعة المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بمصر، وتقع هذه الطبعة في 12 مجلدا. أما التحقيق الثاني فقد قام به عادل عبد الموجود وعلي معوض، وذلك في طبعة دار الكتب العلمية ببيروت، وجاءت في 14 مجلدا شيخنا، منها مجلدان فهرس الكتاب، ولم يفي أي من التحقيقين بما يستحقه الكتاب من دراسة حديثية للروايات الواردة فيه. فهل استفدت من تحقيق أستاذ مصطفى وهكذا أستاذ هذا الموضوع؟ نعم شيخنا. يعني وصلت إلى هذه؟ نعم وصلت إلى هذين التحقيقين شيخنا. وكيف وجدت فرق بينهم؟ وما أذكر الواحد منهما، وهو كما قيل لم يفي أي من التحقيقين بما يستحق الكتاب من دراسة حديثية. لم يدرسوا مثلا، فقد حكموا للحديث مختصرا، مثلا قالوا الحديث صحيح أو ضعيف، ولم يدرسوا الرواة، فهو ليس بما هو يقال دراسة حديثية كاملة للروايات الواردة فيه شيخنا، بل فقط درسوا وحكموا على الروايات، وقليلا ما قد ذكروا بعض الرواة أيضا. بعد ذلك كتبت عن منهج البحث، صحيح؟ أي نعم. اقرأ. منهج البحث شيخنا يعتمد البحث على المنهج الاستقرائي النقدي التحليلي، حيث يقوم الباحث بجمع الروايات الحديثية من غير الكتب الستة الواردة في الكتاب في جميع أبوابه، ثم يقوم بنقدها من خلال منهج المحدثين في الجرح والتعديل ونقد الرجال وقواعد الحكم على الروايات، وصولا إلى معرفة المقبول منها من المردود وتمييز الصحيح من الضعيف، ثم يتعرض للنص بالتحليل عند الحاجة من خلال شرح الغريب وضبط الأسماء واستنباطه فقه السيرة من نصوص الروايات. هنا كتبت يعني أنت جئت بشرح الغريب أيضا. نعم. وضبط الأسماء أيضا. نعم. ففي شرح يعني في الغريب ما هي المصادر في الغريب التي أنت يعني استفدت منها؟ ففي الغريب النهاية لابن الأثير، وكذلك كتب اللغة أيضا، وكذلك لسان العرب، وليس من غريب الحديث لكنه رجعت إلى لسان العرب أيضا، وكذلك المناجيد المتأخرة، وكذلك غريب الحديث للمتقدمين كالخطابي، لعله الخطابي أو الطفي. رجعت إلى مصادر المتقدمين أيضا في غريب الحديث، وعلى رأسهم النهاية لابن أثير. وفي ضبط الأسماء؟ وفي ضبط الأسماء شيخنا كنت أحاول أن أرجع إلى كتب المتقدمين شيخنا، وكثيرا ما ركزت في كتاب ابن أبي حاتم رحمه الله الجرح والتعديل، وكذلك التقريب لأنه يضبط الاسم باللفظ شيخنا الإمام ابن حجر رحمه الله، وكذلك تاريخ الإسلام للإمام الذهبي رحمه الله أيضا يضبط الاسم هو في كتابه. عندنا الكتب وهي يعني في هذا الفن مستقلة. الأسماء والكنى. أي نعم شيخنا. فما استفدت من هذه؟ نعم الأسماء والكنى استفدت شيخنا، الإمام مسلم رحمه الله وكذلك. لا، في ضبط الأسماء لا يوجد كتاب عند المتقدمين أصلا، لأنهم كانوا عارفين. أحسن كتاب في هذا هو كتاب المغني في ضبط الأسماء والكنى لمحمد بن طاهر البتني رحمه الله. الإمام النووي الأسماء والكنى، الإمام النووي هذا معروف، هذا الإمام النسائي أيضا. نعم. للإمام النووي كتاب في الأسماء والكنى. هذه الصفحة التالية 10.
هنا سين. نعم. اقرأ من سين. يحكم على الإسناد فما كان رواته ثقات ولم يكن في الإسناد إرسال أو انقطاع أو غيرهما أو غيرها من العلل فهو صحيح، فإن كان له متابع فهو صحيح لغيره، وما كان فيه راو صدوق أو لا بأس به أو ليس به بأس عند غير ابن معين فهو حسن، وما كان فيه راو صدوق يهم أو ربما يهم أو يختلط أو أي قيد من قبيل هذا فإسناده ضعيف إن لم يتابع، وما كان فيه راو ضعيف أو مقبول أو مستور فإسناده ضعيف إن لم يكن له متابع يرتقي به إلى الحسن لغيره، وما كان فيه متروك أو كذاب أو وضاع أو منكر الحديث فإسناده ضعيف جدا ولا ترقيه المتابعة. هنا يعني ذكرت مصطلحات، واصطلاح إرسال يعني ذكرت ولم يكن في الإسناد إرسال أو انقطاع، فماذا تقصد من إرسال أو انقطاع؟ الإرسال شيخنا عند المتأخرين هو ما سقط من سنده الصحابي أو أن يقول التابعي مثلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا هو مرسل، مثل ما نقول مراسيل لسعيد بن المسيب وغيره من التابعين كمثله، وكذلك المنقطع شيخنا ذكرتم. نعم. فالمنقطع شيخنا ما المراد بالإرسال عند المتقدمين؟ المرسال عند المتقدمين يريد به المنقطع، كل انقطاع عندهم إرسال شيء عند المتقدمين. نعم. جيد. هذه صفحة رقم 14. نعم. هنا كتبت اسمه ونسبه وكنيته، اقرأ من هنا. نعم. هو الإمام محمد بن يوسف بن علي بن يوسف الدمشقي، نسبته إلى دمشق، الصالحي نسبته إلى الصالحية، الشافعي نسبته إلى المذهب الشافعي، القادري كما صرح الصالحي نفسه بذلك في كتاب وقود الجمان، المصري نسبته إلى مصر، الشامي نسبته إلى الشام، الملقب شمس الدين. يعني في هذه النسخة عندي كتبت نسبه إلى دمشق، نسبته يعني إلى دمشق، ولكن كتبت نسبه إلى دمشق، وهكذا نسبه لا هذا صححت شيخنا ما بعد، هنا في نسختي أنا صححت هذا الخطأ. نعم. وكتبت الشافعي نسبته إلى المذهب الشافعي. نعم. والقادري وما كتبت أين نسبته إلى القادري؟ القادري فما كتبته، لكنه شيخنا نسبته إلى سلسلة من سلاسل الصوفية المشهورة. يعني كان الشيخ سامي ومن سلسلة القادرية. هذا هو شيخنا، لم أحقق هذا بالدقة، لكنه قادري فهو يعلم من أنه ينسب إلى هذه السلاسل الصوفية. وذكر صاحب عقود الجمال. أي نعم، عقود الجمال هو نفسه صنف عقود الجمال في ترجمة الإمام أبي حنيفة النعمان رحمه الله، ذكره عن نفسه. وبعدين كتبت عن أساتذته وتلامذته. طيب. يقرأ. شيوخه تلقى الإمام الصالحي العلم على عدد من الشيوخ، من ذلك على الدين الصيرفي، إبراهيم بن محمد بن أبي بكر المعروف بابن شريف المقدسي الشافعي، وكذلك أحمد بن محمد بن علي الرملي الدمشقي الشافعي، أو تقي الدين بن قاضي عجلون، ومحمد بن عيسى العجمي الحنفي، وعبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، ومن أجل تلامذته الإمام الصالحي فزكريا بن محمد، وكذلك زكريا بن محمد الأنصاري، وعبد الرحيم بن محمد الأوجاقي المصري الشافعي، وكذلك محمد بن محمد الدلجي الشافعي، وشاهين بن عبد الله الخلوتي المصري،
ثم عمر بن عبد الله الخلوتي المصري، وأحمد بن محمد القسطلاني من مشايخ. فهذا يعني هذه أسماء شيوخه وتلاميذه، من أين نقلتها؟ هذا شيخنا لم أراجع فيه إلى مصدر خاص شيخنا، وإنما هو شيخنا اكتفيت فيه بخطة المشروع. فلا بد أن تأتي. نعم. هناك كتبت أسماء هؤلاء بدون تاريخ وفياتهم. نعم. فإذا تأتي بتاريخ وفياتهم فهذا يكون أحسن. علاء الدين الشارقي متوفى فلان، وإبراهيم ومحمد متوفى هكذا فهذا يكون أحسن. طيب. أنت فقط نقلت ولا يوجد إسهام من هنا. كتبت صفحة رقم 19. كتبت عن علم التاريخ. طيب شيخ. اقرأ. علم التاريخ: اللغة التاريخ الوقت، والتاريخ شيء وقته وغايته، واصطلاحا جملة الأحوال والأحداث التي يمر بها كائن ما على الفرد أو المجتمع، كما يصدق على الظواهر الطبيعية والإنسانية. والتاريخ أيضا علم يبحث في الوقائع والحوادث الماضية، وحقيقته كما قال ابن خلدون أنه خبر عن الاجتماع الإنساني الذي هو عمران العالم، وما يعرض للطبيعة ذلك العمران من الأحوال، مثل التوحش والتأنس والعصبيات وأصناف التغلبات للبشر بعضهم على بعض، وما ينشأ عن ذلك من الملك والدول ومراتبها، وما ينتحله البشر بأعمالهم ومساعيهم من الكسب والمعاش والعلوم والصنائع، وسائر ما يحدث في ذلك العمران بطبيعته من الأحوال. هذا أخذت من مقدمة ابن خلدون؟ نعم شيخ. وهل تعرف من هو ابن خلدون؟ نعم شيخنا، هو مؤرخ مشهور شيخنا. مؤرخ مشهور، هذا يكفي؟ لا شيخنا، هو إمام مشهور لكنه هو معروف بالتاريخ، تاريخ ابن خلدون. نعم. لابد أن تكتب في الهامش عن ابن خلدون، من هو ابن خلدون. الله أظن يكفي يا شيخ، نترك ميدان الأستاذ. خيرا إن شاء الله. حياكم. شكرا جزيلا لفضيلة الأستاذ الدكتور علي أصغر الشيشتي حفظه الله على هذه المناقشة الطيبة وهذه الملاحظات التي يبدأها، وعلى الطالب أن ينظرها بعين الاعتبار ويصحح ويسدد إن شاء الله. فأرجو الآن من فضيلة الأستاذ الدكتور إسماعيل محمد أمين حفظه الله فليتفضل بالمناقشة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. بين أيدينا البحث من الطالب عبد الناصر حسين. ما شاء الله الطالب بذل جهده في جمع المواد وجمع الأحاديث وثم جمع المواد. ما شاء الله له وجدت في رسالته ميزات ما شاء الله عديدة، لأنه جمع وأيضا وسع في جمع طرق الحديث، وكذلك وسع في ذكر يعني أقوال العلماء في الجرح والتعديل، وكذلك أيضا شرح غريب الألفاظ. ووجدت في بحثه ميزات وجهدا مشكورا. أما ملاحظاته فهي قليلة بالنسبة إلى ميزاته. فهذه
هذه الملاحظات إن شاء الله سوف تحسن الرسالة إن شاء الله. فشيخ عندك في الصفحة الرئيسية المرويات الواردة في آدابه صلى الله عليه وسلم، هذا صلى الله عليه وسلم قد حذف لعله في عندك يعني لم يطلع هذا. نعم نعم في آدابه صلى الله عليه وسلم. الآن أضفت إليه شيخنا. أضفت؟ نعم. هذا لابد تضيفه. نعم موجود عندي. عندك محل؟ لا موجود. موجودة؟ عندنا موجود. أما عندنا غير موجود. أي نعم قالوا خطأ. وكذلك إلى صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا غير موجود. نعم هذا لابد تضيفه. نعم. وكذلك أيضا كتاب سبل الهدى والرشاد للشيخ صالح اكتب هذا. نعم شيخ.